كابتن ضياء، كلام على مدير فني محلي مدير فني اجنبي لمنتخب مصر، نختار ايه منهم؟ حضرتك في معايير معينه ممكن تقولها لنا اللي نختار بيها المدرب بدل ما نختار بالاسم بس؟ في معايير. طب كويس، اتفضل. المعايير ان انا اصلح. انا ضد العناوين اللي بتتوه الناس وبتتوه الدنيا. احنا عايزين نختار، كل الناس رايحه نختار مدرب، وكل الناس بتقول مدرب اجنبي ولا مصري. برضو ده كلاشيه انا ما بحبوش. صح. انا نفسي بعد الهزه الكبيره اللي حصلت لنا ان احنا نصلح الكوره. نصلح الكوره يعني نصلح الهيكل بتاع اتحاد الكوره. صحيح. لانه اسهل حاجه في المنظومه انك تجيب مدرب. لكن لو جبت مدرب على نفس السيستم اللي كان موجود وهيشتغل بعد 3 شهور هنلاقي نفس الفشل. صحيح. لكن انا عايز اتحاد ومنظومه كويسه تعمل لي مسابقه قويه. مسابقه قويه هتخلي الانديه اللي بقى لها 3 سنين، الاهلي والزمالك اللي بتخسر، الزمالك كسب بعد 17 سنه ولا 12 سنه. صحيح. هتلاقي المسابقه قويه، هتلاقي الانديه بقت قويه، هتلاقي اللعيبه فايقه. مسابقه قويه يعني منتظمه بلوائح، منتظمه بلوائح تطبق بشكل كويس. 2006 شوف الدوري كان عامل ازاي، شوف الاهلي كان بطل افريقيا، شوف الزمالك كان عامل ازاي، الاسماعيلي كان عامل ازاي. كانت منافسه حقيقيه. انا فاكر لو عملت كده ريسيرش هتلاقي ما تاجلش غير ماتش واحد. هتلاقينا اللعيب ده فايقه جدا في المنتخب. المنتخب عايش على لعيبه الانديه، والانديه عايشه على المسابقه اللي عاملها اتحاد الكوره. صحيح. فلما تعمل مسابقات وانظمه بايظه ومش منتظمه و50 بطوله وكل واحد بمزاجه اللي عايز يخش في بطوله يخش، ويطلب يقول لك انا بلعب باسم مصر فاجل لي فالمسابقه بايظه، فكل ده هيصب في المنتخب. قضيتنا مش اختيار مدرب، اسهل حاجه اختيار مدرب. قضيتنا اصلاح الكوره، اصلاح الهيكل ده. صحيح. لو صلحنا الكوره بمسابقاتها باهتمام المنتخبات الناشئين بالحاجات دي كلها، لانه احنا في النهايه بتبتدي الاقاويل. اصل القماشه، القماشه خلاص بقى. ما انت عايز تسوي الاسباب تتوه، فبتقول مره اللعيبه، مره تقول المدرب، ومره عليهم اسباب طبعا. لكن في النهايه انت النظام غير سوي. النظام ما يطلعش فرقه قويه. وشوف الانديه، شوف مستوى الاهلي بقى له عامل ازاي. شوفوا بنخلص اللعيبه. احنا بنلعب دوري يا كريم. صح. الدوري لسه النهارده بنلعبه. صحيح. يعني انا عايز اقول لك احنا بنلعب، وده غير سوي. فانت عايز تجيب مدرب يشتغل صح، صلح الكوره الاول. انا ما اعرفش مين المسؤول، خد بالك. صحيح. انا بتكلم كلام في العموميات. اعمل هيكل الكوره صح، برابطه، بالناس تعمل دوري صح ومنتظم، بدون مش الاتحاد الافريقي اعلن ماتشات المنتخب، اعلنها اللي في 11 مجموعه منها في نوفمبر وفي السنه الجايه. عارفها اهو، عارفها اهو. اعمل مسابقتك، وعندك الاهلي والزمالك وبيراميدز اللي في البطولات والمصري، واديك عندك اعمل الدوري بقى. يعني اعمل دوري منتظم، هتلاقي الراجل اللي بيلعب في نوفمبر بيلعب كويس.